يعني كل الكلام ده احنا اصل احنا عارفين، احنا عايشين في الدنيا، عارفين ان رب العالمين اللي خلقنا، ربنا خلقنا مسؤول عنا، مقدر لك وعارف انت هتعمل ايه في حياتك من يوم ما اتولدت لحد ما هتموت. اكيد طبعا، رفعت الاقلام وجفت الصحف. فانت لما انت تيجي تقول لي فلان قال وعلان عاد وسوى قال ومش عارف ايه، طب انا بقى انا عملت ايه؟ طب انت بتقول فلان عمل وعلان عمل، انا مش عايز اعمل كده اللي زي ما هم عملوا ليه؟ طب انا مش عايز اعمل كده عشان انا عايز امن مستقبلي، اكيد طبعا، عشان عايز انا أبقى أرض صلبة. شفت اهلي او شفت حد في بالي طلعني نفسيتي متدمره بسبب ان انا كنت اتمنى ان اهلي او عيلتي او ابويا او فلان يكون عنده فلوس، فطلعت من البيئه ديت خلتني اشوف ابويا وعمامي